بسرعة يا زلمة احمد، الصوت راح، رجع لي الصوت، رجع لي الصوت. والسلام عليك يا حبيب الله. شوي على الهواء. شبك اسمك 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 اسمك، بسرعة. خليك عنده يا اخي. رؤيا يا حبيبي. حبيبي يما، حبيبي حبيبي يما، حبيبي حبيبي يما، 20 سنة وحدة، 20 سنة يما. الحمد لله يا رب، الحمد لله. الحمد لله، الحمد لله. عبد الله محمد خليني. الحمد لله. عبد الله خليك معي، تعال. في هذه اللحظة الفرح لازم يكون كل إن شاء الله. رسالة أخيرة للمقاومة. المقاومة مش راح تنتهي المقاومة، مش راح تنتهي المقاومة إن شاء الله. المقاومة باقية إن شاء الله إلى أن يتم زوال العدو هذا الغاشم والعدو الصهيوني هذا إن شاء الله. إن شاء الله المقاومة. حبيبي حبيبي يما، 20 سنة. هلا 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 هلا. الحمد لله، الحمد لله. انا بدي احكي لكم شيء بسيط يا اخوان. الامانه انا تركت وراي اخوه الي، اخوه الي يعني يمكن قعدت معهم اكثر ما اقعد مع اهلي، ولكن يا اخوان والله والله انه ما بكذب عليكم بكلمه واحده، هذا الشعب بحب يعني الشعب الاردني والملك، والله امانه الامانه كان يعني رسائل معي ان اوصلها لجلاله الملك، واتمكن ان شاء الله ان اقدر اتحدث مع جلاله الملك واوصل الرسائل بشكل خاص، لانه الامانه يعني حب الملك في قلوب الشعب الفلسطيني شيء لا يوصف.